السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في قناه مات ا ديستانس. اليوم غادي نشوفوا الداله ديال اللوغاريتم، غادي نشوفوا واحد الملخص بسيط، واحد ريزومي. بقاو معنا هنا فونكسيون لوغاريتم. اول حاجه غنهضروا على لا فونكسيون، هي f de x est égal à ln de x. اول حاجه في لا فونكسيون اش كنشوفوا دومين دو ديفينيسيون اولا مجموعه التعريف. دومين ديفينيسيون دي دو اف ديال هذه هي ار بلس ايطوال، اولا بطريقه اخرى الا كتبناها بطريقه ديال لي زانترفال اولا المجالات 0 بلس لانفيني، 0 من جهه 0 مفتوح. داكور، دونك هذا هو دومين ديفينيسيون اولا مجموعه التعريف. من مورا مجموعه التعريف كنشوفوا التغيرات ديال الداله، يعني قبل ما نشوفوا التغيرات كنشوفوا المشتقه باش نشوفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، باش نعرفوا واش الداله كروسونت ولا ديكروسونت. كنقولوا اف اي ديريفا، اي ديريفا قبل ما نحسبوا المشتقه خصنا نبينوها قابله للاشتقاق. اي ديريفا فين؟ بيان سور سور 0 بلس لانفيني. المهم بور لوكازيون راه اف اللي هي الان راه داله متصله على ال بلس ايطوال. المهم هنا دابا الاشتقاق، اولا نقولوا اف قابله للاشتقاق على هذا المجال. دونك بالنسبه للناس ديال اليوف والبروغرام ماروكان جوج يتبعوا معنا. دونك نجيو هنا نقولوا نحسبوا اف بريم. اف بريم هي ln بريم دو اكس، والln بريم دو اكس هي 1 sur x. 1 sur x هذه سي ان كا بارتيكولير ديال الاشتقاق الداله ديال ln. هاد لو كا جينيرال ديال الاشتقاق شوفوا معايا هنا نوضحوا. اون جينيرال شنو هو ln ديال واحد لا فونكسيون كيف ما بغات تكون. البريم ديال هذا اشنا هو؟ يمكن تكون ln ديال واحد لا فونكسيون، راه هو u بريم سور u دو x. داكشي علاش قلنا ln بريم ديال x هي واحد على x. علاش؟ الا طبقنا هذه اش غادي تولي؟ اشنا هي ln ديال x بريم؟ اشنا هي الداله عندنا هنايا u دو x في الحاله ديالنا هي x. دونك غنديرو لها البريم على الداله نفسها اللي هي x. x بريم هي واحد على x. هذه لا ديمونستراسيون ديال اشتقاق الداله ديال ln. دونك نرجعو لهنا كيفاش دايره عندنا اف بريم. غنشوفو لو سين ديالها الاشاره ديالها هي ستريكتومون بوزيتيف. علاش؟ باسكو خدامين في هذا المجال. دونك هذه ستريكتومون بوزيتيف. الا كانت الداله ستريكتومون بوزيتيف اش يمكننا نقولوا؟ بلي تزايد قطعا. دونك اف اي ستريكتومون كروسونت، او اف تزايديه قطعا بيان سور على هذاك المجال اللي خدامين فيه هو 0 بلس لانفيني اللي هو غيكون 0 مفتوح. نديرو واحد الطابلو فارياسيون بزاف هنا. دونك نديرو اكس وبيان سور هنا كنحطو الدومين ديفينيسيون. داكور، هو 0 بلس لانفيني، مي اتونسيون نردو البال 0 مفتوح، يعني غنديرو فالور انتيري. اول حاجه اش كنديرو؟ نديرو هنا اف بريم، داكور، وتحت منا كنديرو اف دو اكس. اش قلنا على اف بريم؟ اللي توجور بوزيتيف، ديما موجبه على المجال 0 بلس لانفيني. علاش؟ حيت واحد على اكس، اكس كينتمي 0 بلس لانفيني موجب، واحد على الموجب كيبقى ديما موجب. دونك اف بريم موجب على المجال كامل. الا كانت اف بريم موجبه اذا اف تزايديه قطعا. داكور، فوالا. دونك جوسكا مانتنون شنو دومين ديفينيسيون، شنو الاشتقاق، وشنو جدول التغيرات. داكور، دونك بقاو معايا هنا. غنحيدو هادي. دونك انا جيت هنا رسمت لكم الميديان ديال ln. شوفوا الميديان ديال ln كيفاش داير، طالع من اش؟ من موان انفيني حتى لبلوس لانفيني.
لاحظتوا كيفاش دايره الداله تزايديه قطعا. دونك شوفوا معايا هنا الانطلاقه من الميبيان غادي نجبدو لي ليميت 0 بلس. شوفوا معايا هاد 0 بلس هي هنا. دونك فيما كنقربوا للزيرو من جهه اليمين يعني هاد البلاصه داكور هادي هي 0 بلس. الداله كيفاش دايره كتقرب لاش لموان انفيني داكور. دونك غادي نجيو نكملو هنايا. دونك 0 بلس كي دايره الليميت دونك جايه من موان انفيني. فوالا دابا غادي نشوفو فيما كنقربو لاكس لي غرون فالور ستادير فيما كتمشي اكس بلس لانفيني الداله فين طالعه حتى هي طالعه بلس لانفيني. دونك غنجيو هنا غنديرو بلس لانفيني داكور. دونك نجيو نكتبوها هنايا ليميت قلنا لوغسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال الداله اللي كنخدمو فيها هي ان دو اكس راهي ايكالا بلس لاف اي limite lorsque x tend vers 0 plus ديال الدالة ln de x هي moins l'infini. C'est bon? Donc لاحظتوا معايا هنا فيما كتكون عندنا الدالة f de x شوفوا معايا مزيان est égal ln de x. لاحظوا معايا مزيان x كيفاش كتنتمي x فين كيلعب. شوفوا معايا x فين كيلعب غير 0 plus l'infini 0 plus l'infini 0 ما داخلش. دونك x فين كيلعب كينتمي 0 plus l'infini داكور. ولكن شوفوا معايا الان حيت باش نتفقوا x كيلعب هنا ياك ولا فونكسيون كتلعب هنا من موان انفيني حتى بلس لانفيني. شوف الان جايه من موان انفيني طق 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 شويه كتنعدم هنا داكور كتنعدم في الواحد شويه كتكمل بلس لانفيني. دونك الان فين كتلعب من موان حتى بلس لان. دونك الان فين كاين اف من موان حتى بلس لان دونك كينتمي اف. دونك الداله الجديده ديالنا ديال اللوغاريتم داكشي اللي وسط اللوغاريتم خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خصو كينتمي ل 0 بلس لانفيني 0 خارج. ولكن الداله ككل الان تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف. دونك تبعوا معايا هنا امتى كتكون بوزيتيف وامتى كتكون نيجاتيف. لاحظتوا معايا لي بيان شوف حنا اكس فين قلنا كيلعب قلنا من 0 حتى بلس لانفيني داكور. دونك تبعوا معايا مزيان شوف من 0 حتى ل1 شوف من 0 حتى ل1 اكس شوف هاد المجال 0 1 بيان سور 0 ما داخلش كيف قلنا. دونك غنخرجوه كيفاش دار الان الان تحت محور الافاصيل. دونك الان كيفاش داير سالب ومن 1 حتى البلس لانفيني فوق محور الافاصيل دونك موجب. كنجيو هنا كنكتبو غير كو سوا اكس كينتمي 0 1 ln de x كي داير نيجاتيف. اي lorsque x appartient من 1 plus l'infini donc quel que soit x كينتمي من 1 حتى plus l'infini comment il est ln جات فوق محور الافاصيل اذا ln de x تكون بوزيتيف داكور. كاين عندنا واحد الحاله راه قلنا ln كتكون مره نيجاتيف مره كتكون بوزيتيف مي بعض المرات مي في واحد النقطه كتكون نول. لاحظتوا معايا مزيان ln فين كتنعدم ملي كنقولوا الداله كتنعدم لوغسكو ريبريزونطاسيون غرافيك اولا الميبيان ديالها كيتوشي اولا كيقطع محور الافاصيل. فيما يكون السي اف كيقطع محور الافاصيل كنقولوا الداله كتنعدم. ردوا البال ديما فيما يكون السي اف كيقطع محور الافاصيل الداله كتنعدم. دونك شوفوا معايا السي اف هو هذا اللي بالاحمر امتى كيقطع محور الافاصيل اش من اكس هنا واحد هنا فين كيقطع. دونك الالين كتنعدم فاش في هذه النقطه ذات الافصول واحد. لاحظتوا معايا عقلوا عليها ln de 1 est égal à 0 هذه عقلوا عليها ديما كتكون ln de 1 est égal à 0. دونك في كتنعدم ln pour x égale à 1 ln est égal à 0. Donc on récapitule بصفه ملخصه
ملي كيكون عندنا اكس ما بين 0 و 1 الان نيجاتيف اكس ايكال 1 الان نول 0 و اكس سوبيريور ا 1 الان il est toujours بوزيتيف. دابا غنشوفوا لي زوبيراسيون على الان او العمليات في الان داكور. دونك شوفوا معايا كيل كو سوا اكس و ايكغيك كينتميو للمجال 0 بلس لانفيني، حيت ما يمكنناش نهضروا على الداله الان الا كان داكشي اللي داخل وسط الان خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني موجب قطعا. الا ما كانش موجب قطعا ما يمكنناش ندوي على الان دو اكس. الان ديال واحد الحاجه، هذيك الحاجه خصها تكون ديما ستريكتومون بوزيتيف، موجبه قطعا. تبعوا معايا كالكو سوا واحد لي دو ريال كينتميو ل 0 بلس لانفيني. الان شوفوا معايا الان ديال اكس فوا ايكغيك est égal ln de x plus ln de y. لاحظوا معايا ln ديال لو برودوي هو لا سوم ديال ln، يعني شوف البرودوي تحول لنا لاش؟ تحول لنا لا سوم داكور. شوفوا حاجه اخرى ديما عاوتاني كالكو سوا اكس و y كينتميو ل 0 بلس لانفيني 0 بريفي داكور. دونك ان ديال لو كوسيون هنا ما كنهضروش نورمالمون هذا الايكغيك شاف المقام، ملي كنقول شي حاجه في المقام يعني خصها تكون كتخالف الصفر. حنا ديجا قلنا بلي الايكغيك كتنتمي ل 0 بلس لانفيني 0 ما داخلش، بيسكو 0 ما داخلش اوتوماتيكمون مخالف الصفر. دونك ln ديال اكس سور ايكغيك هي ln دو اكس موان هاد المره ln دو ايكغيك. سي بون. دونك باش نعقلو الان كيرد لنا البرودوي كيردو لنا الصوم، كيرد لنا الضرب كيردو لنا الجمع، والان كيجد لنا القسمه كيردها ناقص، كيردها لنا فرق. اوكي باقي لنا واحد الحاجه اخرى اللي هي ان شوفوا معايا هنا ديال اكس على بيسانس ان. ان ديال اكس على بيسانس ان اولا ان ديال ا على بيسانس ان، هذيك لا بيسانس كتهبط الان كيهبط لنا ليكسبوزون لتحت. لاحظوا معايا دونك ان ديال اكس على بيسانس ان هي هذه كتهبط كتولي هي ان فوا ان دو اكس داكور. ان دو اكس ان عدد طبيعي داكور، ان عدد صحيح طبيعي. دونك هذه كيفاش نقدروا نديمونطريو عليها. دونك شوفوا معايا هنا نديمونطريو على هذا الوصف. ln ديال اكس على بيسانس ان هي شحال الفوت؟ هي ln اشنو هي اكس على بيسانس ان؟ متفقين الضرب ديال القوه هي اكس فوا اكس فوا طاك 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 فوا اكس كومبيان دو فوا؟ شحال من مره؟ ان مره، ان مره ولا ان فوا داكور. فوالا دونك الا شدينا هادي وبغينا نطبقو هنا كنقولو بلي ln اش كيدير؟ كيحول لنا الضرب كيحول لنا جمعي. شحال من ضرب عندنا هنا؟ شوف شحال من ضرب. لاحظوا معايا عندنا هاد الضرب هاد الضرب حتى هنا، هادو غيوليو جمع. دونك اش تولي ln دو اكس بلس هاد المره ln دو اكس بلس طاك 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 حتى لهاد اكس الاخراني ln دو اكس كومبيان دو فوا؟ بيان سور هنا ان فوا حتى هنا ان فوا اولا ان مره. فوالا دونك ln دو اكس بلس ln دو اكس بلس ln دو اكس ان مره هي شحال؟ بحال الا شديتي اكس زائد اكس زائد اكس زائد اكس 5 المرات هي 5 اكس، اكس زائد اكس زائد اكس زائد اكس ان مره هي ان اكس. كما هو الشان بالنسبه لهذه ln اكس بلس ln اكس بلس ln اكس ان مره هي ان فوا ln اكس داكور، هي ان ln دو اكس. سو كيل فالي ديمونطري. دونك راه هي هذه هنا، هذه هي الديمونستراسيون ديال هذه. ملي كيكون عندنا شي تمرين او امتحان او اي حاجه ما كاين البروف او لو كوريكتور ما كيطلبش منك ديمونطريها، كتجي كتطبقها ديريكتومون. علاش؟ باسكو الخاصيه ديال الدرس. علاش انا ديمونطريتها هنا باش تعرفوا منين جات وباش تفهموها، ما تحاولوش غير تحفظوها داكور. نعطي واحد ليكزومبل هنا. إلا قال لك باغ اكزومبل شنو هي ln ديال x بلس 1 على بيسانس 3، دونك غنطبقو هادي بيتمون هي شحال؟
هاد ليكسبوزون كيهبط لتحت هي 3 فوا ln ديال اش x بلس 1 سي بون. دونك نكملو في لي زوبيراسيون ديما x و y كينتميو 0 بلس لانفيني 0 بريفي. دونك شنو هي ln ديال 1 سور x اولا 1 سور y بحال x خصو يكون نون نول بيان سور اهو x كينتمي 0 بلس لانفيني 0 ما داخلش. إلا كان 0 ما داخلش دونك راه نون نول نقدرو نكتبوه. دونك est égal شحال est égal à moins ln de x. علاش ديمونستراسيون هنايا سهل انطبقو اللي شفنا قبيله ديال لو كوسيون هذا 1 سور x. لو كوسيون هو شحال هو ln ديال 1 حيت شنو قلنا ln اش كدير القسمه كتردها الفرق ln دو 1 موان ln دو x. شنو هو ln دو 1 حنا بينا قبيله بلي ln كينعدم في الافصول واحد في النقطه ديال الافصول واحد. دونك ln دو 1 est égal à 0 هاي هنا ln دو 1 est égal à 0 دونك 0 moins ln de x. Donc 0 moins ln de x هي moins ln de x. D'accord. Donc هذه à retenir. يلا نديرو حاجه اخرى ln شوفوا معايا هنا ln هاد المره ديال غاسين دو x. هذه حاجه جديده ln ديال غاسين دو x. حنا شنو كنعرفوا على ln كنعرفوا ln ديال الضرب ln ديال القسمه و ln ديال a à la puissance n اولا x à la puissance n. هنا عندنا ln ديال غاسين دو x. اش غادي نحاولوا لا غاسين نحاولوا نردوها بويسونس. اش كنعرفوا على غاسين غاسين دو x هي x à la puissance 1 demi. دونك كنجيو هنا نحيدو هادي تكون هنا نحيدو لا ديمونستراسيون. دونك هي ln شنو هي غاسين دو x قلنا هي x à la puissance 1 demi. دونك فاش غتولي غنوليو نخدمو بهادي اللي بينا قبيله ديال ln ديال x à la puissance 1 هي i هي n فوا ln دو x. داكور غنخدموها. دونك ln ديال هادي كنهبطو ليكسبوزون اللي هو 1 demi فوا ln دو x. سي بون. دونك هادي حاجه جديده شفناها حتى هي. فوالا كاينه واحد الحاجه باقي ما شفناهاش. شفنا ln دو 1 est égal à 0. دابا غنشوفوا واحد خاصيه جديده هي ln ديال او غنشرحوها. ln دو او هي واحد. هاد ln دو او غنشرحوها اكثر فاش في لا فونكسيون اكسبونونسيال باقي ما شفناهاش مي غنشوفوها من بعد. فونكسيون اكسبونونسيال او هي الاكسبونونسيال ديال واحد و او الا مشيتو للكالكولاتريس راه كتساوي تقريبا 2.71. لاحظوا معايا هنا امتى كتساوي ln امتى كيساوي واحد ln كيساوي واحد لوغسكو x كتساوي او. دونك غادي شوفوا معايا 2.71 هذه كتجي 2.71 اللي هنا. دونك هنا غادي تكون واحد او. داكور غنطلعوها هنايا. دونك هذه هي واحد. دونك ln ديال او هي واحد. عقلوا عليها. دونك هذه حاجه جديده. دونك دو فالور عقلوا عليهم عافاكم. ln دو 1 هي 0 ln دو او هي واحد. مي ln دو او كتساوي واحد غتفهموها احسن في الدرس ديال ليكسبونونسيال ملي غنشوفوا الداله العكسيه ديال ln حيت الداله العكسيه ديال ln هي داله ليكسبونونسيال. داكور. باقي لنا واحد جوج عمليات على الداله ln ما شفناهمش والو. دونك بيان سور غناخذوا ديما في ln كناخذوا x y فين كينتميو بيان سور 0 بلس لانفيني 0 ما داخلش. سوا كنديروها كي سوا كنقولوا كيلكو سوا x اكبر قطعا من 0 اي حتى y اكبر قطعا من 0 سي لا ميم شوز. دونك ملي كتعندنا ln دو x est égal à ln دو y بيان سور x و y فين كينتميو بهذا المجال سي ايكيفالون اولا تكافئ ان x تساوي y. هذه كتحط لنا فاش في المعادلات الدوال ديال ln. داكور. وعندنا حاجه اخرى ln دو x اكبر قطعا من ln دو y او الاكبر او يساوي حتى هذه كتكافئ باللي x اكبر قطعا من y. الا كانت هنا اصغر راه حتى هنا اصغر. دابا غنشوفوا لي ليميت ديال الداله n او النهايات ديال داله ln.
دابا ln كيف شفنا لي دو بروميير ليميت اللي نقدروا نجبدوهم ابارتير دو لا كورب. دونك انطلاقا من اللوميان كيبان لنا واحد دو ليميت راه كيف شرحنا قبيله. لوغسكو x تون فير بلوس لانفيني، ملي x كتقول بلوس لانفيني لاحظوا ln في كتمشي طالع الفوق، حيت ln في كتعرف هكاك كتمشي من موان لانفيني كتطلع لبلوس لانفيني. دونك ملي x كتمشي لبلوس لانفيني شوف ln كذا طالعه لبلوس لانفيني. كنجيو هنا اول ليميت هي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال ln de x قلنا هي plus l'infini. لا دوزيام ليميت اللي ساهله قلنا شوف lorsque x ملي x كتقرب لزيرو على اليمين زيرو بلس، شوف x ملي كتلعب زيرو بلس شوف الداله فين كتمشي، الداله كتهبط للموان الانفيني. داكور. دونك لا دوزيام ليميت هي النهايه الثانيه هي x كتمشي لزيرو بلس ديال ln de x فين كتمشي قلنا موان لانفيني. داكور. دابا غنمشيو النهايه الثالثه باسكو x tend vers plus l'infini ديال ln de x sur x. خليكم واحد جوج ثواني تفكروا علاش قلنا ln de x sur x. فكروا ولا حبسوا الفيديو باش تفكروا فيها شويه. المهم انا غنجاوب دابا. ln de x sur x علاش في الفروع اللانهائيه ملي كنديرو ليميت اون بلوس لانفيني ديال f de x وكتخرج لنا بلوس لانفيني خصنا نمشيو نحسبو لا ليميت ديال f de x sur x. داكور. دونك ها هي f de x ln de x sur x راه هي ايكالا زيرو ايكالا زيرو. وفي الفروع اللانهائيه ملي كتخرج لنا ليميت ديال f de x sur x اون بلوس لانفيني كتخرج زيرو اش كنقولوا؟ رجعوا للدرس ديالنا الفروع اللانهائيه تا هو راني دايرو، رجعوا للبلاي ليست ديال الفروع اللانهائيه. اش كنقولوا؟ بلي سي اف يقبل فرع شل جميع في اتجاه محور الافاصيل او لا سي اف ادمي اون برونش بارابوليك باش في لا ديريكسيون ديال لاكس دي زابسيس. شوفوا معايا هنا لاحظوا شوفوا هذه سي اون برونش بارابوليك، هذا فرع شل جميع يعني اون بارتي ديال بارابول، فرع شل جميع اون بارتي ديال الشل جميع. هنا فين كيشوف؟ لاحظوا معايا فين كيشوف؟ كيشوف في محور الافاصيل. داكور. شوف الاتجاه ديالو كيشوف محور الافاصيل ماشي على الزيرو. كون كان هنا بلوس لانفيني غنقولوا فرع شل جميع في اتجاه محور الاراتيف، يعني يكون كيشوف هذا الجهه يشوف محور الاراتيف. حنا عندنا محور الافاصيل داكشي علاش هنا زيرو. داكور. نشوفوا واحد لا ليميت الرابعه هنا x تون فير زيرو بلس هاد المره ديال x فوا ln دو x. هذه حتى هي ايكالا زيرو. دونك بوغ لانستون شفنا شحال؟ شفنا 4 ديال لي ليميت. باقي لنا واحد لا ليميت الخامسه كنحفظوها غير وحده، والسادسه منين كنجيبوها انطلاقا من الخامسه باش بواحد التغيير متغير. كتكون عندنا السانكيام ولا سيزيام باش كنديروها باش شونجمون دو فاريابل. دونك يسوفي نحفظو غير وحده والاخرى نجبدوها باش تغيير متغير. نشوفو دابا لا سانكيام ليميت هي لا ليميت لوغسكو اكس طون فير 1 المره ماشي 0 بلس ماشي بلس لانفيني مي 1 ديال ln دو اكس سور اكس موان 1 كتساوي 1. هذه التلاميذ ديالي كنعطيهم واحد ميموتيك باش يبقاو عاقلين عليها، كنعطيهم واحد الحاجه باش يعقلوا عليها كيفاش كنديمونطريو على هذه اولا كيفاش غير كنعقلوا عليها. كنعقلوا عليها انطلاقا من العدد المشتق ديال ln x ايكال 1 او لو نومبر ديريف. انا نشرح لكم كيفاش كنحسبوا لو نومبر ديريف. اف بريم ديال 1 باغ اكزومبل هي شنو؟ هي لا ليميت لوغسكو x تون فير 1 ديال اش؟ ديال f دو x moins f de 1 d'accord sur x moins 1. هذا هو f بريم دو 1. داكور. غير باش تعقلوا هذه ماشي ديمونستراسيون. شوفوا معايا دابا هاد f غناخدوه هي ال اشنا هي ln بريم دو 1 est égal limite lorsque x tend vers 1. C'est une démonstration. واخا نعقلوا عليها الا بغا البروف يقول لك ديمونطري عليها ديمونطري عليها با بروبليم. f de x قلنا هو ln de x moins ln de 1 sur x moins 1. C'est bon? ln prime de 1. On a déjà démontré que ln prime de x هي 1 sur x. كنعرفوا باللي شوفوا معايا هنا ln prime de x on l'a démontré في الاول que هي 1 sur x. Donc ln prime de 1 هي شحال؟ تعوض x 1 هي 1 sur 1 هي 1. C'est bon?
دونك غنجيو هنا دونك ln prime de 1 راه بيننا هي واحد est égal à 1 est égal à la limite lorsque x tend vers 1 ديال اش ln de x ln de 1 bien sûr فين كتمشي للزيرو دونك بقى غير ln de x sur x moins 1 ce qu'il fallait démontrer. Donc حنا démontrينا la cinquième limite d'accord. donc اللي يقدر يحفظها مزيان ما يقدرش يعقل عليها بهذا المشتق سي بون. بقات لنا لا cinquième limite فين وضحت لكم قبيله لا cinquième limite راه هي اولا لا sixième limite راه هي لا cinquième مع واحد التغيير المتغير. شوفوا معايا هنا دونك هذه بلاصه واحد غادي نديرو زيرو ln de x كتمشي للزيرو فاش هي ln de x plus 1 sur x كتخرج لو ميم ريزولطا اللي هو واحد داكور. شوفوا مزيان التغيير المتغير اللي درنا هنا اون بوز واحد كرون اكس دونك نجبدوها انطلاقا من هذه غنجبدو هاد لا ليميت جديده. الا حطينا كرون اكس هنايا هي x بشيت x موان 1 داكور. الا حطينا كرون اكس هي هادي. الا كانت x هنايا شوفوا معايا الاولى x فين كتقول الا كانت كتقول لواحد اذا كرون اكس فين كتقول دونك x كتمشي لواحد واحد ناقص واحد دونك كرون اكس كتمشي للزيرو سي بون. دونك لا ليميت دوفيان شوفوا معايا لا ليميت هنا elle devient grand x كتمشي لاش قلنا للزيرو. هنا شنو عندنا ln de petit x دونك ديال ln دونك petit x هي ايكال شحال شوفوا معايا petit x هي شحال دونك الا كانت grand x هي petit x moins 1 دونك petit x هي شحال هي grand x moins 1 تمشي لهي تولي plus 1 دونك كتولي grand x plus 1 sur هنا شحال عندنا x moins 1 شنو هي x moins 1 هي grand x. وفي لي ليميت كنعرفو ملي كنديرو التغيير المتغير الريزولتا كيبقى هو دونك سي ايكال ا 1 سي بون. دونك اون ا ديمونطري كو هاد لا ليميت راه هي هادي غير درنا واحد شونجمون دو فاريابل اللي نقول لكم ما فهمتوش هادي المهم تقدروا تعاودوا تردوا لا فيديو بشويه انا كنزرب علاش باش ندير الريزومي باسكو انا الغرض ديالي من القناه ندوز ديريكتومون للتمارين ديريكتومون تصحيح ديال الباك وكلشي حيت نورمالمون هاد الريزومي كنديرو غير باش للتذكير فقط. دونك كيف قلت لكم يسوفي باش تحفظوا غير هذه بوحدها صافي حفظوا ليا غير هذه بوحدها الاخرى كتجبد باش تغير المتغير الا قدرتوا تحفظوا هذه حتى هي معاهم مزيانه خير. دونك الاولى الثانيه الثالثه والرابعه سون اسونسيال ردوا البال ديما كنتلاقاو بهم فاش في التمارين في لو دوفوار هادو مره كنتلاقاو مي سا نونبيش خاصهم تعقلوا عليهم داكور. دابا غادي نشوفوا اخر بارتي ديال الدرس ديال الالين قبل ما ندوزو بيان سور الدرس ديال ليكسبونونسيال هي لوغاريتم دو باز ا. كناخدو سوا اكس بيان سور كينتمي لاش 0 بلس لانفيني 0 مفتوح علاش سينو ما يمكنناش نهضروا على ln دو اكس و ا حتى هو خص يكون ستريكتومون بوزيتيف واحد لا كونديسيون زايده هي ا خصها تكون ديفيرون دو 1. انا نقول لكم علاش ديفيرون دو 1 هذه باينه مي لا هذا الشرط الثاني نقول لكم علاش بالذات. شوفوا معايا التعريف ديال لوغاريتم دو باز ا. شنو هو اللوغاريتم؟ لوغ دو باز ا كنكتبوا المثال الصغير على الانديس ديال اش ديال اكس هو ln de x sur ln de a. هذه هي القاعده العامه ديال لوغاريتم دو باز ا. علاش قلنا ا خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف بور لا سامبل ريزون حيت كنهضروا على الالين ميمكنش يكون ا نيجاتيف سينو ما نقدروش نمشيو وسط الالين خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف على حساب مجموعه التعريف ديال الالين. الشرط الثاني قلنا ما خصهاش تكون كتساوي واحد علاش حتى كانت كتساوي واحد شنو يولي لتحت ln دو 1 واش كنعرفوا على ln دو 1 ln دو 1 ايكال 0 دونك يولينا 0 في المقام داكشي علاش قلنا زدنا هذا الشرط الثاني باش ما نطيحش لنا الزيرو في المقام داكور. دونك هذه هي الخاصيه ديال لوغ دو باز ا ديال اكس هي ln دو اكس سور ln دو ا. اون بارتيكولير غنشوفوا واحد
حاجة خاصة من بارتيكولير كنهضروا على اللوغاريتم ديسيمال اولا اللوغاريتم العشري ديسيمال هو اللي كنرمزوا ليه باللوغ لوغ ما كنديروش لوغ دو 10 بحال هكا ما كنكتبوش هي نورمالمون لوغ دو 10 هنايا غير حنا ما كنكتبوش 10 ماشي مشكل الا كتبنا 10 راه مزيان الا ما كتبناش 10 كنعرفوا بلي راه كنهضروا على لوغ دو 10 داكوغ دونك لوغ دو 10 الا طبقنا هذه حرفيا باش تولي هي ln دو x سور ln دو 10 دونك سوا نكتبوها بحال هكا سوا كيف قلنا نكتبوها غير بلوغ ديريكتومون فيما نكتبو لوغ دو اكس راه كنعرفو بلي كندويو على لوغ دو باس 10 شي ما كتبنا هنا والو دونك اوتوماتيكمون 10 دونك ملي كتساوي بيان سور ln دو اكس سور ln دو 10 سي بون فيما ما كنكتبو والو كنعرفو بلي كنهضرو على واحد بحال لاغاسين كاري باش كنديرو لاغاسين هي نورمالمون غاسين كاري ديال اكس خصنا نديرو جوج غير ملي كنكتبو جوج كنعرفو بلي راه لاغاسين كاري سي بون دونك نفس الحاجه بما ما كنكتبوش 10 دونك راه كنهضرو على 10